السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحط لكم واحد الضربة تبع هنا في العزوزيه بالضبط، كتواجد هنا على اليمين في هاد السيسان هادو، حدا المحطة الجديدة اللي كتبنا، وبالضبط حدا مقهى تيفاني. المساحة ديالها 75 متر، وبالنسبة للثمن 93 مليون. والفصاله ديال الدار في السفلي فيها صالون كبير. هذه هي الدار، غادي نصورها لكم هنا. فيها صالون كبير مع الكوزينة و la cour وال douche. وبالنسبة لل premier étage فيه بيت وصالون كبير والدوش. وبالنسبة لل deuxième étage فيه ثلاثة البيوت مع الدوش والسطح الفوق. والدار مفينيه مزيان، وغادي نخليكم تشوفوا التصاور مزيان. وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. وغادي نحط النمرة هنا، اللي عجباتو ولا اللي بغى جميع التفاصيل غادي يتواصل هنا في النمره. وغادي نخليكم دابا تشوفوا التصاور مزيان، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.